أيضا الأمريكان يدعون أن هناك طيار سقط في عام 91 واختلفت الروايات، بعضهم يقول قد قتل وبعضهم يقول قد أسر، والأمريكان يتهمون العراق به. طبعا هذا سبايكر أعتقد. نعم سبايكر، نعم يعني هذا الطيار كان يقود طائرة F-16 في عام 91، وفي معركة جوية كان أحد طيارين العراقيين صار في موقف فوقه وضربه بدوشكة رشاشة وأسقط الطائرة مالته. طبعا بوقتها الطيار قال أنا أسقطت الطائرة F-16، ف ما حصدق بوقتها يعني قتل القوات الجوية ما صدقوا، قالوا ربما هذا يبالغ يعني خاصة أن الطائرات ما طارت هي بشكل مرة يمكن يعني صايرة معارك جوية، يعني صايرة معارك طائرة، يعني طيارة المهم ضاربة مسقطة. الأمريكان في وقتها ما أعلنوا وقالوا أنه اسقط الطائرة، ما اعترفوا بسقوط. نعم، وإحنا ما صدقنا بالطيار بالبداية، لأنه هم كانوا يريدون يظلون يبحثون عن الطيار يشوفوه، ما يريدون ينطونا إخبار أنه لأن إحنا ما أعلنا عن إسقاط طائرة ولا هم اعترفوا، فهم رادوا يأجلون موضوع الإعلان عن إسقاط الطائرة لحين البحث عن الطيار وإيجاده حي وإنقاذه من المنطقة الغربية. بعدين ظلوا يبحثون عن قطعوا الأمل، قالوا إحنا عندنا يعني طيار مفقود. من سلمناهم الأسرى ال 45 في وقتها قالوا بعد أكو واحد. سلمتهم 45 أسير؟ نعم، قالوا بعد أكو طيار في وقتها. قالوا ما عندنا طيار. قالوا لا اسقط فلان وقت كذا، انتم ما اعلنتوا عن سقوط طيار، واحنا صحيح صار عندنا اخبار عن طيار، بس طيارنا ما صدقنا لان انتم ما اعلنتوا عن اسقاط طائره. قالوا لا هذا حدكم وانتم متحفظين عليه وكذا ما شنو. المهم صارت اتصالات معهم عديده انه يا اخي احنا ما كان نسلمكم. هو فعلا ما لقيت ولا اشلاء ولا اثر. هسه بعدين هي تيجي القصه. أوكلت المهمة إلى لجان التفتيش، إلى رئيس فريق تفتيش سكوت ريتر، أنه اطلعوا ابحثوا عن أشلاء الطيارة، عن أشلاء طيارة في الموقع الفلاني. فراحوا حددوا المنطقة، حددوا المكان، وطلع فريق مشوا على بلوك يعني العرض ماله 22 كيلومتر على ما أعتقد، في الصحراء الرمادي، صحراء الغربية. نعم صحراء الرمادي، بس باتجاه النجف والمناطق هاي. ومشوا وظلوا يمشون مسافة 10 كيلومتر تقريبا. لقوا آثار الطائرة، ولقوا أشلاء من بدلته، من بدلة الطيار، عليها ممزقة وعليها دماء. وراحوا قالوا اي نعم هذا الطيار صحيح. هذا اي سنة لقوها؟ اعتقد ب 93. ها يعني ورا سنتين. اي ورا سنة او ورا سنتين صار هذا الموضوع. ما اتذكر التواريخ بالضبط، يعني الحقيقة ما اتذكرها. وتأكدوا فعلا هو بدلته؟ تأكدوا نعم. بالبداية اعترفوا وقالوا هذا وغلقوا الملف. بال 95 بدأوا قالوا لا احنا الدي ان اي اثبت انه مو هو، هذا الدم مو إله، وانه الطيار لا زال عندكم انتم محتجزين. تعتقد ذريعة؟ طيب لا، هم اظن يعني ما عبرت لهم معلومات انه هو موجود، يعني معبرة تضليل، كان واحد مضلل لهم انه طيار موجود وكذا من الحكي هذا. ما انتم قلتوا يعني قبل فترة غلقتوا هذا الملف وقلتوا نعم، وعلى اساس الدي ان اي اثبت انه هو هذا نفس الطيار، شنو اللي غير فكركم الان؟ قالوا لا كان عندنا خطأ وما ادري شنو كذا. بس هو مبينه يعني الفحوصات مؤكدة كانت تثبت انه هذا الإله، بس هم ردوا غيروا الرواية وفتحوا الملف من جديد وبدأت تشتغل الآلة الإعلامية مالتهم. المهم احنا ظلنا مصرين انه يعني ما موجود هذا الطيار. واجى
وفد من الكونغرس الامريكي على على هذا الاساس، يعني في وقتها انه جاي يريد يستلم الطيار ويحكي على موضوع الطيار وكذا. فبلغ لهم انه يا اخي هذا الكلام وراء، يعني احنا نحتفظ به، شو نسوي به الطيار؟ على شو نحتفظ به؟ اذا محتفظين به لورقه معينه المفروض نساومكم احنا عليها. اما محتفظين به لا شيء، على شنو محتفظين به؟ ماذا يقتنعون؟ نهائيا ما يقتنعون. كانما جاي واحد امريكي وشايفه في مكان ما، وهذا الموضوع يعني ما له اساس من الصحه. بالاعتقال راسا طبعا والاستخبارات وزاره الدفاع يعني بدات تحقق على هذا الموضوع، وبداوا يسالون. عدنا لهم القصه كلها، طبعا سالوا كل الاطراف، يعني مو بس اني، كل الاطراف الاخرى. معناها هم شكوكهم حقيقيه، لما بالتحقيق حقوا معك معناها شكوكهم حقيقيه، يريدون يوصلوا نتيجه. نعم نعم، يعني مو ذريعه، ما كان ذريعه المستخدمين. لا، هم عندهم قناعه انه هو عندنا، بس هذه القناعه على شنو مبنيه؟ بعدين انا افتهمت من التحقيق انه في مصدر قايل لهم انه لا، هذا الطيار موجود. مصدر نعم، يعني صدقوا المصدر المعلومات وكذبوا. مصدر من المعارضه العراقيه؟ نعم، المعارضه العراقيه، وكذبوا شو اسمه الدوله، وكذبوا فحوصاتهم هم، يعني فحوصاتهم، وظل مغلق. طيب قالوا يعني وين راح هذا؟ اذا يعني اكلته دواب، ذيب اكله او شيء او كذا، لابد ان يكون له عظام. يعني الحقيقه احنا ما عندنا تفسير، بس انا قلت لهم يعني الحقيقه المنطقه الصحراويه هذه بيها بدو، واحنا عندنا عقيده اسلاميه انه اذا تلقى جثه تدفنها. فاكيد يعني واحد من شو اسمه شاف هذه الجثه ودفنها، وهو ما يدري يجوز حتى اكو حرب لحد الان ما يعرف، يعني لا عنده راديو ولا عنده تلفزيون ولا عنده شيء، واختفى اثره. بعدين وصلوا الى قناعه انه ربما هذه هي الروايه الاقرب اللي يعني اختفاء، واغلقوا الملف. وبعدين سكتوا، انغلق الملف. نعم، وملف العراق كله اغلق عندهم، صار عندهم بعد. نعم.